ليلوآه لتوثيق الشعر الشعبي. أنا المحتاج راسي شعلة شمعة طيه، والمحتاج كله اشتعل كلي، علي دليت خصم بسر دفنت وياي، وانا الدافنة كلك ولا دلي. شفتهم من طحت، شفت الصحابة وجوه، عرفت يا وجه ضدي ويا وجه خلي، شالن الجفوف الحاربن سنين، المال اطمن علي كان يصف قلي، شالن الجفوف الحاربن سنين، المال اطمن علي كان يصف قلي. من الشاعر العراقي الكبير أحمد الذهبي. أنا وأنتم نستقبل الحبيب والمبدع سجاد كريم الذهبي، استقبلوه بالتصفيق. حبيبي أخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام رسالة. الشعر ما رايده ولا رايد أصعد فوق، المهم توصل رسالة من الشعر عندي. البلم ما يمشي خطوة بلا عكازات، وراح أعطيك شاهد المردي. البلم ما يمشي خطوة بلا عكازات، وراح أعطيك شاهد المردي. الشاعر كون حبه يعيش كل الجيل، مو حرب وهجا والمعركة تبدي. الشاعر كون حبه يعيش كل الجيل، وحرب وهجا والمعركة تبدي. الشاعر من يجيني وعمره 6 ابيات، احتضنه وابوسه اعتبره من ولدي. الشاعر من يجيني، الشعر ما رايده، الشعر ما رايده ولا رايد اصعد فوق، المهم توصل رسالة من الشعر عندي. البلم ما يمشي خطوة بلا عكازات، وراح اعطيك شاهد المردي. الشاعر كون حبه يعيش كل الجيل، مو حرب وهجا والمعركة تبدي. الشاعر من يجيني وعمره 6 ابيات، احتضنه وابوسه اعتبره من ولدي. وهذا الباق بيته وعاد خله يبوق، بموضوع الشعر موجود لي جدي. وهذا الباق بيتي، وهذا الباق بيتي وعاد خله يبوق، بموضوع الشعر موجود لي جدي. اسهام المن نثرهن تاركات جروح، حاسبهن دخيل ولا بد بسدي. اسهام المن نثرهن تاركات جروح، حاسبهن دخيل ولا بدي بسدي. الكلمة اللي تحرقك لا تردها بغيظ، ولا طلعت كلمتك قلها لا ردي. الكلمة اللي تحرقك لا تردها بغيظ، وإذا طلعت كلمتك قلها لا ردي. علمنا أبوي الكلمة تجرح ناس ولا تجرح، يقلع للورد ندي. شيل انت القلم بجفوف رسامين، وعوف البندقية انت مو جندي، وعوف البندقية. علمنا ابوي كلمة تجرح ناس ولا تجرح، يقلع للورد ندي. شيل انت القلم بجفوف رسامين، وعوف البندقية انت مو جندي، وعوف البندقية انت مو جندي. اما الانتقال حبيبي من الرسالة الى سجاد كريم، رديت بس من خذل، ومشيت اللي يمشي بنجف يا مشية الخسران، ومشيت تبين علي يا هو يقنع حلو ويدرون مو سكران. الله يا لوعتك، الله يا الخذلان. رديت بس من خذل، ومشيت اللي يمشي بنجف يا مشية الخسران، ومشيت تبين علي يا هو يقنع حلو يدرون مو سكران. الله يا لوعتك، الله يا الخذلان. يا اخي من تبتعد وحدك وتعيش وسط الكهف مالك خلق روحك، تداريهن انت تظل بنياتك جروحك. ما قلت حامض لك ظليت اقمز لحد ايست مالوحك. يا اخي من تبتعد وحدك وتعيش وسط الكهف مالك خلق روحك، تداريهن انت تظل. بنياتك جروحك ما قلت حامض لك، ظليت اقمز لحد ايست مالوحك. مخوين بعدك علي وما بي كف الردن لو كبر الجامع. مخوين بعدك علي، مخوين بعدك علي وما بي كف الردن لو كبر الجامع. وكنان ذاك الطفل وما عد ابوه يشتري ما يلعب يباوع. مخوين بعدك علي وما بي كف الردن لو كبر الجامع. وكنان ذاك الطفل وما عد ابوه يشتري ما يلعب يباوع. يوم ويا امه تشر ترشف مخدة الصبح يلقوها لناقع. شتريد مني بعد؟ احساس اليتامى عشت وانا ببسط اهلي. شتريد مني بعد؟ احساس اليتامى عشت وانا ببسط اهلي. شتريد اموتا الك؟ والله اموتا الك، بس كونك تقلي يا اخي مطلعني من ملتي. فرقاك واصل لحد مانعني ما صلي. مطلعني من ملتي، فرقاك واصل لحد مانعني ما صلي. تجرحني وترش ملح وانسى الجرح والملح واذكر مراسيلك. تجرحني وترش ملح وانسى الجرح والملح واذكر مراسيلك. هو انت مثل الوطن، تجرحني انت وطن، شو تريد اسوي لك؟ تجرحني وترش ملح وانسى الملح والجرح واذكر مراسيلك. هو انت مثل الوطن، تجرحني انت وطن، شو تريد اسوي لك؟ انا اللي يجي من التعب يقعد يغني لك. ومن كثر ما نتعب تشرشف الميت صرت ما حد تدناني. وذاك انت مثل الذنب قمصان بيضة وصرت لذقة على قمصاني. من كثر ما نتعب تشرشف الميت صرت ما حد تدناني. وذاك انت مثل الذنب قمصان بيضة وصرت لذقة على قمصاني. وين الله ينشف ريج ذاك الخذ هواي، اليوم القيامة وكون ما يشرب الماي.